هذا هو اللي باش يوصلنا. باهي، مشينا كاس العالم وخذينا 8 مليون دولار وخرجنا من الدوري الاول ورجعنا، ومن بعد شو باش يصير؟ هذه المشكلة الكبيره، ماهوش الوزير. الوزير ما عنده شيء، الوزير ماشي غدوه، الوزير طارق ذياب ماشي. ماهوش مشكلة في الوزير، المشكلة في التقييم، المشكلة ماذا فعلنا، ماذا صلحنا. كي انا سالته وديع الجري لما جاني المكتب نتاعي: ماذا صار في كاس افريقيا؟ ماذا صار في ابو ظبي؟ وانا عندي من السفير التونسي اللي الناس اولادنا قاعدين يسهروا وقاعدين يسكروا وقاعدين مع بنات وقاعدين عندهم مشاكل وناس ما حضرتش كاس افريقيا. قال لي ما صار شيء. لكن سي طارق، سي طارق، سي طارق، سي طارق، سامحني في الكلمة هذيا. انت كنت في اجتماع مع الملاعبيه، قلت لهم اعملوا كما تحبوا، ما يهمكمش في الصحافة شنو تقول. لا، قلت لهم تنجموا وقت ال défoulement نتاعكم تنجموا تخرجوا بعد الماتش. نخرجوا بعد الماتش. بعد الماتش قلت لهم اسهروا، اخرجوا، اعملوا كما تحبوا، معناها ما يهمكمش في الصحافة شنو تقول. بعد الماتشوات، سامحني سامحني، بعد الماتشوات، بعد الماتشوات. هايثم، سي طارق، هايثم. نعطيو ال quartier libre، نقولوا للاعبين، لكن هذه تعطي 48 ساعة قبل اسبوع من انطلاق وفي ابو ظبي. بربي كان صارت لك مع في boîte de nuit، صار لاعب ضربوه بموس، ضربوه بواعد في سهريه في واحد، تعرف فما لاعب في المنتخب، وهذه ما خرجتش باش نقولها لكم اليوم، فما لاعب في المنتخب، فما لاعب في المنتخب، وهذه ما خرجتش باش نقولها لكم اليوم، فما لاعب في المنتخب لقاوه خارج مع بنيه 7 متاع الصباح، كانت عنده بنيه روسية في الواحد نتاعو. كي خرجوا لتونس قالوا مش en forme وتعب وما ما خذيناش خاطر ما كانش في المستوى. ومن بعد طلع السيد هذايا، رجعوه اللاعب هذايا وما قدروش مردوا طيب وخسرنا به. يا ولدي لازم ناخذ مسؤولياتنا، نتحمل مسؤولياتنا. اللي يخطا يقول خطا، لكن المشكلة في الخطا، المشكلة في الاصلاح، في التقييم.